اترفضت كام مره في انترفيو؟ اعمل لايك وسيف وانا هقول لك المشكله كانت فين. في الانترفيو اول حاجه بنتسالها عرف نفسك، introduce yourself, tell me more about yourself. كلنا بنقع في فخ اجابه السؤال ده. بنعرف اسمنا، سننا، مجال دراستنا، وساكنين فين. كم مره لاحظت ان الاتش ار مستنيك تكمل وانا اصلا عرفت نفسي، اكمل اقول ايه؟ واحده واحده وتعالى نشوف ايه الاجابه. في الاول كده احنا اتفقنا في الفيديو اللي فات ان احنا هنذاكر كويس جدا الشركه سواء في ثقافتها او اهدافها او الريكويرمنتس المطلوبه في البوزيشن اللي انت مقدم عليه. فهنا انت بتكون متاكد ان الريكويرمنتس دي موجوده فيك، فهتاخد نفس، هتعرف نفسك وهتقول الاكسبيرينس بتاعتك. لان خلي بالك السؤال ده هو اللي بيديك فرصه انك تثبت نفسك للاتش ار ان انت الشخص المناسب للبوزيشن ده. تاني حاجه ركز وانت بتتكلم عن التاسكات اللي انت كنت بتعملها في الاكسبيرينس بتاعتك المتوافقه مع الجوب ديسكريبشن في الاعلان اللي انت قدمت عليه، لان هو ده اللي هم عايزينك عشانه. فهتقول انا كنت بعمل 1 2 3 واتعلمت 1 2 3. فكده انت بتاكد له انك الشخص المناسب للبوزيشن ده، وهربت تماما من فخ السؤال التاني ليه نوظفك عندنا. اعمل كومنت واكتب لنا ايه اغرب سؤال اتسالته من اتش ار.